بالحلوة. السلام عليكم. وعليكم السلام. رمضان كريم. رمضان كريم حبيبتي. اخي والله خجله، بالقران الكريم فشله وخجلتونا قدام الكعبه. عليكم السلام، شلونك؟ الحمد لله، شو اخبارك؟ الحمد لله. والله زين، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله خير، الحمد لله. الحيوان اللي يتكلم شنو اسمه؟ ببغاء. ببغاء. بطلة ملاك وربحت جائزة. اكو احد قال لك من قبل؟ من هو اللي قال لك الحيوان اللي يتكلم ببغاء؟ زهراء. اختك؟ مين يا زهراء؟ اني؟ ايه. اني؟ من كان انشودة هي اللي حابة لنا نشيد حلو؟ انتي؟ تفضلي. اهلا اهلا يا اصحاب، اهلا اهلا بالحب، كل صديق لي ارعاه، ابدا ابدا لا انسى، نحن جميعا عند الوطن بلاد والزمن. بطلة. زين، أسألك أسئلة لحد. ما هو الحيوان الذي لا ينام؟ الحيوان لا ينام. أسد. لا، الأسد ينام عادي، حيوان ما ينام. حيوان ما ينام. كتكوت. غسالة ويديها ايدي حمش. زين، أسألك سؤال ثاني. يلا. ما هو الحيوان الذي يرى بواسطة أذنيه؟ بواسطة أذنين، الأسد. انت ليش ما تخلينا نحل المشكلة بيني وبينك؟ ها؟ شنو مشكلتك؟ مشكلتك؟ لا. لا، شنو؟ شوفوا بعين الأسد. نغير السؤال. آه. يقول: ما هو الحيوان الذي ليس له قلب؟ حيوان يصير مائي بحري ليس له قلب. أسد. مرحبا. زين، شلونك؟ زينة. شلون صحتك؟ زينة. خايبه وحمس، حتى حمس كذا، يلا. انت من وين؟ من العراق. من تحبين بابا لا ماما؟ اثنيناتهم.